السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا نتوما كتفرجوا في الفيديو ديالي في احسن الاحوال ديالكم يا ربي. جيت لكم اليوم فيديو جديد. الفيديو ديالي ديال اليوم هو خريجة معايا اولا vlog ولا تسافيره ولا المهم كل واحد شنو كيسميه، معايا في احسن بلاصة زرتها اللي هي عيون ام الربيع. الصراحة هذه المنطقة رائعة جدا جدا، يعني كلمة رائعة قليلة في حقها، نوصفها باش ما بغيت ما غاديش نوفيها حقها. كيف كتشوفوا هنايا كنا في الطريق، يعني غادي ليها، الطريق ديالها شوية صعيبة، ماشي صعيبة بزاف ولكن المهم ال chantier ما مسرحش مزيان والطريق ضيقه، ولكن ماشي مشكل. يعني ديك البلاصة تستاهل اننا نضربوا تماره عليها باش نوصلوها، حيتاش vraiment ملي كتوصلوها كتولوا بحاله كديروا الماساج، بحال vraiment واحد الراحة نفسية بزاف بزاف. هنا كيف كتشوفوا راه كيديروا زعما الاصلاحات باش انهم يصلحوا الطريق باش هكا توسع، حيت لقينا هنا اصلا ال chantier يمكن فاش كانت الشتا الواد واش طلع فوق ال chantier ولا المهم شي حاجة بحال هكذا، ما عرفناش شنو واقع بالضبط. اضطرينا اننا نتمشاو واخا كنا مغامرين شي شوية. هي كاينه طريق اخرى ولكن حنا فضلنا اننا نجيو من هذه، ما راه كاينه طريق مسرحه على هذه. ما عرفتش كنبان لكم. المهم حنا يلاه وصلنا دابا شوية لعيون ام الربيع. صراحة الجو هنا زوين ولكن ما كيبغيش الشتاء، زعما ما ننصحش شي واحد يجي لي في فصل الشتاء. Normalement يجي لي في الربيع، يعني الربيع اكيد غادي يكون المنظر هنا احسن. حنا دابا غير حتى كنا déjà في افران وقربنا قلنا ندوزو نشوفو عيون ام الربيع حتى هي. حنا دابا باقيين طالعين، هذا هو اول منظر كنصادفوه. المهم صوت الماء، خرير المياه. هادي المهم ما عرفتش فين غاديين. المهم نعيطو قلنا لهم فين بلاصة هكا فين ناكلو حدا الماء وداكشي، قالوا لنا دوزو من هنايا. حنا غاديين. السلام عليكم. لا لا مناظر فنة. فيه هاد الدروج تقريبا بحال الشكل ديال شلالات اوزود، ولكن يا ربي ما يكونوش في نفس العدد ديال شلالات اوزود، حيت الا عمركم مشيتو شلالات اوزود راه كتبقاو طالعين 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 طالعين، ولكن المناظر زوينة الصراحة. شوفوا انا تقضى فيا السفل. دابا مع كورونا ما بقيتش كنمشي للتريني، الطريق ديالو صعيبة والله. كنفكروا اننا نكريو هنا نباتو هاد الليلة، كنا حنا قلنا غير نجيو نجلسو فيه شوية نتغداو فيه ونرجعو، ولكن محال، الطريق صعيبة صعيبة vraiment صعيبة. انا دخت، ولادي داخو، دراتني كرشي بداك الفيراجات. ناري دابا تفكرتها جاتني الدوخ، الفيراجات بزاف بزاف تاع الفيراجات، بدوخي بلا لا يطري عليك. و قلت لراجلي انا راه ما قادراش نعاود نرجع عاوتاني من نفس الطريق في نفس النهار. ناري شحال ديال الدروج، ها نتوما شوف. قلت لكم، قلت لراجلي انا ما قادراش نعاود نرجع عاوتاني من نفس الفيراجات في نفس النهار. قلت ليه نكريو هنا نبقاو هنا هاد الليلة، وما عرفتش دابا حنا مازال ما وصلناش اصلا باش نشوفو الدنيا تما كيفاش دايرة. غير هادشي بعدا اللي كنشوف دابا حنا راه زوين، ولكن دابا البرد عاوتاني خفت لا يكون بالليل البرد بزاف ولا شي حاجة والديور يكونوا باردين ولا ما عرفتش كيفاش دايرين الديور هنايا. المهم باش ما كان غادي نقول لكم شنو كاين. شتي معيزات، شوفوا الواد راه دايز من تما. انا مزوميه باش نوري لكم ما هو المنظر اللي كنشوف حاليا. نعم. عرفتوا الحاجة الواعره دابا؟ هي اننا من الصباح وحنا طالعين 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 طالعين، وقال لراجلي نكريو هنايا، ودابا الا بغينا نجيبو الحوايج بقاو في الطوموبيل، كلشي في الطوموبيل، وإلا بغينا نكريو هاي خصنا عاوتاني نهبطو، نبقاو تاني هابطين هابطين هابطين. ناري والله الا مشكله. رجعنا الفيراجات، بغينا نباتو خاصنا نهبطو نجيبو الحوايج. وانا من النوع اللي دغيا كندوخ في الطريق الصراحه، ما عنديش طاقة الاستحمال. اخيرا اخيرا احنا وصلنا، هرمنا من اجل هذه اللحظه. اي منابه تطاوين. المهم الا قريتها غلطه سمحوا لي. وقبيله كنا طالعين، دابا حنا هابطين عاوتاني مع الدروج. صراحة مناظر زويونه، سبحان الله، كي كتحس بال calme، واخا ما تحس، سبحان الله العظيم، الطبيعة لا علاقة لها بالمدينه. والله كتحس براسك م soulagé ومرتاح. ناري شو الارض هنا كي دايرة، وقيلا المعلمة والشتا كانت هاد الايام. فعلا نتجمع بالنص يا شماتة ابلة صفيه. الاخبار السيئه، شو انا دابا اصلا دايزه من هنا وفيا الخلعه. انا عندي فوبيا من المناطق العالية وما كنحمش ندوز على بحال هادو، وخاصنا obligé ندوزو من هنايا. هاي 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 محال نصور لكم وانا دايزه حتى نكون كنموت بالخلعه. اقسم بالله الا قلبي غادي يسكت، اقسم بالله العلي العظيم. المهم اللي فيا ما هناني. شفت داك معنا واحد السيد كيوري فينا، كيوري سميتو لراجلي. ربي حبيب ربي ربي ربي. ترى راه كان غدا وما كنشوفش عند رجلي كاع، هز راسي الفوق. اوف الحمد لله احنا هبطنا على الارض. قال لنا السيد اللي معنا بلي هاد الشجرة قال لك في عمرها تبارك الله 500 عام تبارك الله. واحد الملاحظة اللي لاحظتها من الشجرة اللي كاينه في سميتها ارزكورو اللي كاينه في افرون، بلي الشجر ما حدوش يكبر، كيكبر ليه هذاك الغصن ديالو تيكون غليظ بحال هذيك اللي كاينه في ارزكورو، حتى هي الغصن ديالها كبير بزاف. المهم حاولوا انكم الا كنتو جايين هنا تلبسوا شي حاجة sport. انا لابسه غير les bottes، ماشي pratique بحال هاد البلايص صراحة. المهم تكونوا كتشوفوا الكاميرا كتزعزع حيتاش الدروج عاليين بزاف. هانتوما hop عندك طاح في الماء كندير فيديو ولدي باغي يتصور. لقينا هاد البلاصة هنايا باش نتغداو وكدا الماء. عرفتي ريحه الطواجن هنايا زكية جدا. جلسنا هنايا في غادي نتغداو، الدراري فرحانين. شوفوا البنات سبحان الله العظيم، عرفتي ما كيبان فيه واحد اللون، ما عرفتش كيبان لكم هذاك اللون ولا لا. زرق، كيكون زرق. زرق. شفتوا واش كيبان لكم واحد اللون، عرفتي راه واعر سبحان الله العظيم. شفتوا سبحان الله العظيم. من بعد ما تغدينا وتكينا وفقنا عاد بدينا نتحركوا. كاينه واحد المغارة، مغارة ديال الماء، قال لك بالضبط منين كيخرج، وبغينا نمشيو نشوفوها. هذه هي المغارة البنات، يعني كيهبطوا لها من هنايا حتى فيها الدروج عاليين كيف كتشوفوا مكتوب هنا مغارة عيون ام ربيع، ممنوع السباحه، ممنوع رمي الازبال، ممنوع التدخين، وثمن ديال الدخول ديالها رخيص، يعني 5 دراهم، والدراري الصغار ما تخلصوا عليهم والو. هنايا وحنا هابطين كيف كتشوفوا راه واحد يعني كيهبط واحد بواحد، يعني مستحيل انه يهبطوا جوج بجوج ولا واحد شد في واحد ولا شي حاجة بحال هكا. وعاد الدروج فيها يعني عاليين نيت بحال الشكل ديال السلوم، مازال السلوم نقدر نقول لكم انه الدريجات ديالو تيكونوا متقاربين بالمقارنة مع هادو، يعني ضروري خاصكم تبقاو شادين في حيط ولا شي حاجة باش تشدوا l'équilibre ديالكم. هنا من بعد ما خرجنا من المغارة جينا كنستكشفوا الارجاء ديالها، يعني شنو كاين. لقينا هذا المناظر هكا. هنا الواد باقي يمكن قال لنا واحد الوليد غير صغير، قالنا بلي راه تيكون اكثر من هكاك، دابا راه غير حيتاش ناشف مازال ما طاحتش الشتا مزيان باش يعمر. هانتوما البنات قبيلة فاش كنت كنصور كنا جايين من هذيك الطريق، الا كتبان لكم بيها انا نحاول نزومي. شفتوا تما فين جايين هذوك الناس، تما ملي جينا زدنا هاد الطريق كاملة وهبطنا وطلعنا وهبطنا وطلعنا ودرنا هادشي كامل وجينا دابا غاديين بينا نشوفو فين كريو. واخا قال لنا واحد السيد راه الديور تيكونوا هنا شوية باردين ودابا البرد اصلا، يعني قلنا نشوفوا اذا كان شي دار فيها، راه هما قالنا الديور اللي كيتكراو كاينين هاد الجهة. المهم حنايا غاديين كنشوفوا، قلت لكم قال لنا واحد السيد بلي راه الديور هنايا ما كتكونش فيهم التدفئه، يعني ما كيكونوش سخان، ما كاينش cheminée ولا شي حاجة اللي تسخني بها. الا كانوا باردين ما غاديش نقدروا نباتوا هنايا، نحاولوا نشدوا الطريق مازال هاد العشية. هنا جينا لقينا واحد résidence وقلنا نشوفوا هادو اللي فيها، يعني فيها les chambres بالنسبة لكان بنادم غير واحد، وفيها بحال هكا des suites، يعني المهم ماشي شي حاجة واو عادي، يعني انا نوريها لكم دابا، ولكن بالمقارنة مع المنطقة يعني شي حاجة اللي نقيقيه. حنايا لقينا واحد بحال شكل garçonnière، المهم صغيرة، انتم نوريها لكم معايا، فيها هاد الكوليسه هادي وكويزينه صغيرة وبيت الناس صافي، يعني و toilette و douche وصافي ولافابو يعني صغيرة، ولكن حنايا بالنسبة لينا قدنا. فيها هاد البالكون هذا كيطلع على هاد المناظر رائع جدا، يعني صراحة كتصبحي عليه الصباح واحد زعما واحد المنظر وواحد الجو اللي كيريح الاعصاب. بعد ما حطينا حوايجنا في هذيك الدار وتستراحنا شوية جينا نجيبو دويره. لقينا واحد البلاصة هنا سولنا عليها ديالاش، قالوا لنا كيربيو فيها les truites. ما عرفتش كيبان لكم مزيان ولا لا، نحاول نزومي لكم. شفتوهم هنايا كاملين، قال لك كيربوا فيه الحوت. راه واحد الولد كيبان كي ما شنو كيدير تما، هاز واحد السلة وقلا كينقي الماء. وهذه مناظر ما بعد العصر. نوريكم واحد المنظر اللي ما تيبانش مزيان بلا ما نزومي. focus عافاك للاسف. بلاتي ها هو هذا، جيت وزوميت بالزربه. شفتو. شفتوا؟ يلا يلا الدراري. كيدير السيمة. انا بحال هكا كيديروا لهم ملي تيكونوا تيبنيو. واقيلا هذاك عطاهم الحوت على ما يبدو، عطاهم الحوت، بغيت نقول عطاهم ياكلوا زعما، عليها هادوك مجموعين. اوه واحدة خرجت نقص، شو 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 كينقزوا، شتوهم كينقزوا. اوه على منظر. حسام كيديروا بحال ال dauphin كينقزوا فوق الماء. بلاتي واخ. ايوا يا المشاهدين، فقنا الصباح، غنوريكم الجبل منين هبطنا من هذا الجبل. دابا غنوريكم حنا فين كنا، بغيت نوريكم فين كنا بيتين. كنا في بيتين في هاد الدار هادي اللي كتبان لكم هنايا حمراء، هذيك ال résidence تما، هذيك راه résidence. هذاك هو ملي كتوصلوا، هذاك هو ال parking فين كتبلاصيو الطوموبيل. حنا كنا طلعنا ومشينا لهادي وهبطنا من هاد الجبل هكا كيف كتشوفوه هنا، هبطنا مع كامل حتى الطريق وجينا ضربنا عاوتاني هاد الطريق هادي وطلعنا عاوتاني جبل اخر. المهم الجو اليوم شوية كطيح الشتا حاليا، الشتا رقيقه بزاف بزاف، يعني ديك الشتا اللي كتفزق نيت، ومع ذلك ما استسلمناش، قلنا غادي نزيدو حتى اليوم ان شاء الله، عاد نمشي عاد نرجعو فحالنا. حنا طلعنا لجبل اخر، وهذه هي المناظر اللي توصلنا اليها حاليا. ما كاتير الموت وحق الله. شوفوا الجبل كي دايرة. صافي هنايا فرانينا ما قدرناش مازال نزيدو نطلعو. عرفتي انايا اصلا déjà عندي فوبيا من العلو، كنحس براسي حاليا دايخه والله العظيم، تنحس بلي راه ممكن كون ما كان هذا كنت لاحيت. غيبان لكم بلي راه قريب، ولكن راه الطلع ديالو صعيب. Bye bye عيون ام الربيع، I will miss you. نتوحشها صراحة، أحسن بلاصة لتهدئة الأعصاب والله العظيم.